اعلم، شاب عليهم، قاري عليهم، درت عليهم، جيت لاوروبا وغلبتهم كاع، سبقتهم. هما راهم في شحال من عام هنا في اوروبا. نقطة انت. انا جيت غير البارح، درت l'asile، protection ديتها، كواعطي، لوطوتي، سكنتي، وليداتي، دراهمي، شهريتي، قرايتي، نقرا ونخدم، ما دخلت لهمش. فهمينا انتم على فهمكم. عندك انا لوطوتي مقاري، روحي نوريك لوطوتي مقاري. كابتيرو لوطوتي باش تدوا لي matricule تاعو تدو. شوفوا لوطوتي مقاري، شوفوا شوفي لوطوتي مقاري، شوفي هادي vélo تاعي شو كي داير، يدير 400 اورو، 8 ملايين جزائريه، 8 ملايين، قريب 10 ملايين. vélo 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 يدير 10 ملايين. مدام، نوريك غير abat-jour تاعي باش تعرفي mon style تاع ال design. شوفي شوفي mon style، تلقيه عند هذاك بلازا في البيرو تاعه في M6، هو اللي يكري ويشوف السكاني داير واحد خوه. شوفي عند style، OK. هذا رسام très connu ici à Annecy، شريته 250 اورو. اما شوفي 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 la peinture، شوفي شوفي مرسوم تاع الصح. قلت له رسم لي سبع. هادي غير هادي غير هادي وحدها، غير هادي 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 وحدها وحدها دير 7 اورو 50 في la Maison du Monde وحدها. درت بالنمري، راحوا داروا كاع بالنمري، كاع داروا بالنمري، كاع داروه. شوفي الليست تاع داري كي داير، très simple، très chic، magnifique. ماشي كيما كيفهم، انا مستوايا ومستواهم ماشي كيف كيف. حسبوني عرايبيه راني نفريمي عليهم، ما بغاش تدخل لهم في ريسانهم بلي انا je suis de ma nature comme ça. دارك تهبل ما شاء الله. درت cheminée، ولاو كاع يشعلوا la télé يديروا cheminée في la télé. انا عندي cheminée تاع الصح. Mais voilà, je comprends pas pourquoi tu leur rabaisses à leur niveau. Jamais, madame. أنا نهود نعطيهم هكا تشليلة ونطلع باش نعرفكم عليهم. نبغي نضحككم. هذا ما كان. أنا يا وحدة فيكم ما جبدتش فيديو تاعي هكا نهضر à propre voix. Propre voix. أنا إذا حكيت مع وحدة كاع هاد الوحدة. أنا إذا كوين OK، أنا كوين راني معاكم. C'est bon، أنا كوينة راني معاكم. صح؟ سمعوني. سمعوني. هذه اللي تقوينيت معاها كوثرها راها مع مدامتها، خرجوها في العالمية من بكري، جابوا لها كاع دوسياتها، غلبتيهم الحق. موت عليك. انا اذا كوين ما عنديش vocal نقول صاحبتي توحشتك نموت عليك، ما عنديش vocal نقولها روحي نحكو، ما عندي vocal نوحوح انا وياها. ماشي نهار توحشتها وانحركت عليها قلت لها روحي حسيلي. هاو هادي وراها كبسو كبسو كبسو، j'aime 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 l'équipe. هذه اللي قالوا عليها قلت وين معاها، اين هي؟ جيبوها لي باغي نشوفها. خياتي حقي، راكم تتهموا فيا، حقي يا اختي، جيبوها لي نشوفها. هذه اللي تقوينيت معاها قلتو باللي فخرة تاع Aix-Provence، gris، la couleur تاعها gris مسخه. جات عندي ملي tellement اللي شافتني مقيه، تنوض الصباح تدوش، l'après-midi تدوش، وفي الليل تدوش. صباطها قلعتها في الزنقة، فاليزتها tellement مسخه حشمت مني دخلتها تحت ال canapé. لا ما نحيدش ال commentaires، نحليهم باش تحطوهم، نقولوا بلي ندير live في انستغرام. الزيوتي حتى السبع ما شاتاش كيما كيفي، شات واحد رخيص، بصح الزيوتي normal. سقستني قالت لي سليمة ديري معايا la décoration تاع داري. ما نكرههاش انا هذيك الشيء، ما نكرههاش. فهموا بلي انا ما نكرهش الزيوتي، انا غير نعايرها. الزيوتي ما نكرههاش، نعايرها، تزوخ فيها مرض، مرض الزواخان. حرحرتكم، غلبتكم. حنا كي تكوني في حرب ما تقعديش تعاودي في المعركة، معركة غير خطره. هادو مقودين. فخرة انت هي الغلطة تاع حياتي، واللي دارتها لي ماما، دارتها بيا ma mère. كتقولي تبغيك سليمة هادي خوتي، قلتي ما تقعدي وحدك في فرنسا، ما ديري حبيب ما ديري حبيبه. خوتي قلتي دشك شتا هو تاع عباك، صباطي نشك فيها انا جماعة. بالتالي قلت. قلت لها لا، c'est bizarre، علاش تبغيني كاع هكا؟ ما دخلتش في راسي. ماما قالت لي خليها تجي. كنت باغي نجيبها من كانت ماما هنايا زيك، صورت لي ماما في كل tournée. ها حوجي حوجي حوجي. هي قالت لي لا، ما نجيش من ماماك تماك حتى تروح امك ونجي. نبغي زيوتي انا، ماشي نبغيها تشوفني مهبوله. ما نكرههاش زيوتي، فهموها، ما نكرههاش. غلطت حياتي في اخرى جاية عندي، قلت لي انا عندي وعندي وعندي وعندي. قلت انا كنت خدامه، جاية مبهدله من ديك الخدمه، لابسه صباطي تاع ال sécurité، ملمده شعري هكا، لا ماكياج لا والو. شتو انا les Français ما يماكيوش. انا من شغل نقابر حبيبتي، نخدم على بنياتي. انا ما نخش من داري maquillée اختي. انا نخدم نجيب قوت لوليداتي، ما نخلي بناتي باش يعقوا ويجيبوا لي. اختي انا ما نماكيش، ما عنديش objectif في حياتي باش نماكي ونخرج نقابر. ما لقيتو باش تعايروني، ماشي شابه. اش دخلك فيا؟ علاش انا ناقر فيكم بالزين؟ الزين زين اخلاق، الزين اخلاق. راح جابت تصويره وا pistache، ماما شي تهلك. جابت تصويره من فشلوك كحل، دخلي المطرق تلقي تشوفي غير الصباع والمطرق. وراها انا وراها انا يهضروا فيا. قالت لك كاش يمشي في اخرى يهضروا فيا في اخرى. قالت كنت كاع ما نعرفهاش، والتولاليز قالت لهم بها ارهابي، وانا خدامه في la police. يهضروا فيا، يهضروا، حرحرتهم فحلة عليهم، غلبتهم. فوخرة طيب واش كتقولي؟ كتقولي قولي تهضري معايا في الليل. اي انا نطيح هكا متغشس، شوفوا نرقد هكا شيلات قسما بالله. شوفوا كي نرقد، شوفوا كي نرقد، نرقد هكا هكا، نديرها قدامي وهي راها تهضر تقول لي mannequin ونعطيك 200 اورو، تروح تديها على 5 juillet 200 اورو ترسلها لي وروح انا غدوه من داك نخدم. قلت انا ما نخدمش على الدراهم، انا نخدم على الوقت. J'ai jamais travaillé en France، راه الوقت يجري. Je dois gagner du temps باش نخدم la retraite تاع وليداتي. في فرنسا ما يخدموش على الدراهم، في فرنسا يخدموا pour avoir الوقت و l'ancienneté. تجيب الدراهم على الناس، على العالية اللي راها مطلعتها سوزي، على 5 juillet، على étoile filante اللي راها عند محمد في التيك توك كدي عليهم الدراهم، على ناديه ميموني وتجيبهم لي. عشقت فيا عشق رباني، راها متزوجة، راها مدخله عليها فاغور، هذاك فاغور راها مدخلت عليها سكارة فيا. هذا ما كان. كتخرج مع وحده اسمها ميمي، طلعت لكم فيديو تاعها تصوت فيها في دارها، تبغي اللي صوتها، والعوريكو راها تصوتها باش نقول لكم، وما دارتش l'opération تاع القلب.